السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى كاملين تكونوا بصحه جيده. مهم اليوم جبت لكم بواحد الوصفه طلبتوها مني ديال لي كيش. ان شاء الله غادي نصوبوها هذا النهار. المقادير اللي غنحتاجوا ليها نص كاس ديال الماء، غنحتاجوا ليها سنيده، معلقه سنيده، قبيصه الملحه، غنحتاجوا نص باكيه ديال الزبده ديال اللبده، بيضه، وغنحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق. المهم البنات غنبداو دابا نديرو الدقيق. قلنا 250 غرام ديال الدقيق تقريبا، شوفوا معنا. وغادي ناخذ نص ديال البيضه يعني كاملها. كتشوفوا معنا كيفاش كنديرها بحال هكا، درت شي مورسو ديال الجلاجينه ديال الكيش. ما كتكونش عاوتاني مرمله، ما خصهاش تجي مرمله، خصها تجي شويه مجموعه. كنبقاو غادي على هاد العمليه باش كنسالي هاد الشيء. بون البنات دابا غناخدو هاد نص كاس ديال العنبه، غنزيدو فيه معلقه تكون عامره ديال سنيده هكا، تنزيد فيه واحد شويه ديال المليحه باش كلشي كيتخلط دقه وحده. بون هاد البيضه اللي عندنا حتى هي كنزيدوها. عندنا هاد المكونات كنحاولوا نخلطوا هادشي كامل اونطخ. كتشوفوا هذا هو السر ديالها باش كتجمع، كتجينا غزاله. بون هانتوما كما كتشوفوا معايا هاد الخليط ديال قلنا السكر وقلنا شويه الملحه وقلنا البيضه، باش غنجمعوا الخليط ديالنا وتنبقاو غادي بحال هكا. بسم الله. صدقوني كتجي واعره احسن من هذيك ديال برا. فريمون ديال برا ما تيكونوش اصلا دايرين هاد المقادير مزيانه. الزبده كتكون قليله، مسكين فيه الزبده هي اللي كتجمعها وكتخليها تجي زوينه. كيف كتشوفوا غنبقى على هاد البيضه حتى غتجمع لي العجينه ديالي ومن بعد تلاقاو معايا. بون البنات كي كتشوفوا معايا العجينه ديالي تجمعات ليا، شحال كتكون طيبه. وغادي ناخذها وغادي نديرها في لابي سوليفون وغنخليها ترتاح اونطر 20 مينوت 30 مينوت، باش قد ما كانت هكذا مرتاحه قد ما كتكون زوينه في الكاليتي ديالها. ملي نبداو نديروها في القوالب كتشوفوا معاها وابخي غنتلاقاو. المهم البنات كي كتشوفوا معنا دابا خليناها ارتاحت ومن بعد خرجناها. كديروا واحد الميكا لتحت وميكا فوق باش هادشي ما يلصقش لكم في المدلك العجينه لانها عامره بالزبده. دونك دابا غنبداو ايطاليو في العجينه ديالنا. تبقاي ديري ليها هكذا كتكون رطيبه صراحه، وقد ما بقات قد ما كتطلق مزيان مزيان فريمون. والله العظيم جربتها ديجا، عرفتي كيجي حسن بزاف ديال الزيت. جو كونساي البنات. بون البنات كيف كتشوفوا معايا ملي طلقتها بالمدلك كنهزها بحال هكا بشويه. تعرفوا الزبده كتكون كتلصق، نهزها غير بشويه بشويه ماشي مشكل واخا تلصق ليكم يعني ابخي راه صافي. كدار في القوالب العجينه ديالي كيف كتشوفوها طلقتها. دونك باش تسهلها كنشد هاد القوالب بحال هكذا، كتاخدي واحد المويس وكتبقاي كديري واحد السيركل هكذا صغيره. شوفوا معايا سيركل اللي عنده زعما هكذا البوسيبيليتي يدير هذاك المنشار الصغير كتحسيه زوينه. حتى هكذا كتسهل عليا انا بزاف بزاف، وكنحاول ندير لها بحال هكذا. شوف خصك تدخليها في هاد المول مزيان مزيان حتى تاخد الشكل ديالو. بعد ما كنكونوا دهناه ديجا بالزبده وبالدقيق وابخي كنديرو كنتسكوه هكا بفورشيط باش ما يتنفخش لينا. وغنوريكم واحد السكري كنديرو ليه باش كتاخد الشكل
نهائي مزيان مزيان. كتشوفوا معنا ها البنات. وغنزيد عاوتاني نكمل بنفس الطريقه. غناخذ عاوتاني كما كتشوفوا معايا الثانيه حتى هي غناخذ نفس القضيه. هذه الطريقه بالنسبه للمبتدئات سهله وسهله بزاف، اختاريتها لكم باش ما نحاولش ندير لكم طريقه اللي شويه صعيبه، بس كيف هذه تتسهل المأموريه. كتشوفوا معايا كتهز بواحد الطريقه سهله، ومن بعد كناخذها وكنحاول نثبتها على المول ديالي بهذه الطريقه. بحال هكذا. كناخذ عاوتاني فورشيط ديالي كنحاول نتسكر، كنبقى غاده على هذه العمليه حتى كنكمل هذوك القوالب ديالي كاملين. وابخي تلاقاو معايا باش نوريكم لو سيكري ديالها باش ما كتنفخش وكتجي زوينه وطيبه وما كتهرش لينا. المهم البنات كي كتشوفوا معايا انا صافي درتهم لبستهم لهاد القوالب ديالهم كاملين ودرت لهم سميتو الفورشيط. هاد السر ديال هادو باش ما كيتنفخوش كندير لهم العدس بحال مثلا ها نتوما تشوفوا معايا غنعمر هادي نمريها بالعديسه بحال هكا. علاش؟ باش كتبقى شاده هذاك لا فورم بالعدس ولا باللوبيا. وسيميو العدس كتبقى التحت ديالها فريش وتتبقى زوينه. يعني هذه سكري ديالها باش ما كتنفخش لينا. ودابا غندخلوهم ان شاء الله باش يطيبوا لينا وابخي نتلاقاو. معايا انا خرجت لي كيجيو شوفوا كي كيجيو عرفتي راه كيجيو غزالين. شوفوا طايبين مزيان احسن من ديال الزنقه. نوريكم دابا كي كتشوفوا معايا هي دابا العدسه كامله كتبقى يعني واخده هذاك شنقولوا حنايا واخده هذاك الحجم ديالها اللي بغينا وما كتنفخش لينا وكتجي غزاله. كلك تعمريها بالدون كفته لادين كديري معاها الموتزاريلا كتجي غزاله. كتشوفوا معانا هانتوما يجيو غزالين كاملين بدون استثناء. بون البنات كنتمنى الوصفه ديالي تكون عجباتكم وتجربوها وتردوا ليا. بون البنات كتشوفوا معايا باش كتحتفظوا عليهم مزيان كديروهم هكذا وحده فوق وحده. وهادو راه ما كيديش تهرسوا كيبقاو مزيانين. وكنديروهم في واحد السوبيره بحال هكا وكديريهم في الثلاجه ديالك. كتشوفوا معايا كيبقاو ثابتين وكيبقاو مزيانين. فين ما كتبغي تستخدميهم كتجبديهم وكتعمريهم بالحشوه اللي عندك وكيجيو بنانين بالصحه والراحه.